تشيلين الحية بايدك اثنيناتهم. اي. اخذ الجنطه من عندك. لما انا اشيلها وين اوديها؟ خليها على رقبتك. تنسحبين؟ لا ما انسحب. تسويها؟ اي اسويها. احلى صفقة لام حسين.